Si yo no te vuelvo a ver, ya, no sé lo que voy a hacer. Y me hace falta tu cintura, que todo lo cura. Yo te extraño, mujer. Y nunca encontraré la cura, será una locura. No. سلام les filles, j'espère que vous allez bien. جيتكم ب une nouvelle vidéo qui concerne les fonds de teint. La vidéo تاع اليوم راح ن présenter لكم 4 types تاع les fonds de teint، كل وحده نمد لكم رايي فيها وشو les points positifs، négatifs اللي فيها، en plus تاني اللي مازلت نستخدمهم pour le moment واللي ما ننصحكم ما تستخدموهمش كامل. اول fond de teint اللي هي من L'Oréal Paris، اللي هي Accord Parfait، هذه مازلت نستخدمها لدرك. هاد ال fond de teint الحاجة المليحه فيها هي pour peau sensible، يعني les peaux sensibles تاني يقدروا يستخدموها كامل، les types تاع les peaux، peau grasse، mixte، pour les types كامل تاع les peaux. التغطية تاعها من 50 ل 60%، parce que التغطية تاعها مليحه، parce que مش مليح التغطية الكبيره. فيها plusieurs تاني couleurs، يعني كل وحده مش حتلقاي problème انها ما تجيش معاك. كاين les couleurs كامل، يعني تاع les peaux كامل، تروحي وتجربي و tester تما اللي تجي مع la peau تاعك. Le prix تاعها 180 الف. Deuxième fond de teint اللي هي من Maybelline Fit Me. هذه نهار بديت نبدا les fonds، نستخدم les fonds de teint، بديت بها هي الاولى، puisque هاد les fonds de teint pour baby face، يعني تخلي البشرة تاع المسامات تاعك ما تغلق، ما تقفلوش المسامات، تخلي البشرة تاعك انها تتنفس. التغطية تاعها 50%، مليحه. En plus هي pour la peau mixte et sèche، تما كي تكون la peau تاعك grasse ما كان لها تستخدميها، parce que هي شوية تزيت. Le prix تاعها 150 الف. Normalement انا نهار كنت نشريها عندي بزاف 150 الف. Troisième fond de teint هي les pour peau grasse، اللي هي من L'Oréal Paris Infaillible. هادي Infaillible pour moi ما على باليش، هما حاطينها pour peau grasse mixte، mais هي غير peau grasse، puisque تنشف البشرة بزاف، يصراو لك هذوك les rides، تبانوا لك تشققات. En plus كي تجي تستخدميها تبداي ت appliquer ها في وجهك تشيح ليه ليه، لازم تزربي تدمجيها. C'est pour ça انا ما عجبتنيش، mais كاينين اللي la peau تاعهم grasse عجبتهم بزاف ومازالوا يستخدموها. ما على باليش كل وحده وكيفاه. Pour moi انا peau mixte ما جاتش معايا. ال prix تاعها 180 الف. دوكا نروح لل fond de teint، ابشع fond de teint في حياتي، هي مودا هذه camouflage. هاد ال fond de teint la texture تاعها ثقيلة بزاف، يعني كي تحطيها في وجهك تباني مدايره بزاف بزاف مكياج. ثم في la couleur ما مجاتش في la couleur، la texture تاعها ثقيلة بزاف. En plus ما تخليش البشرة تاعك تتنفس، يعني la couverture تاعها قوية بزاف. صح هي تغطي كامل العيوب كل، mais je sais pas. Le prix تاعها 130 الف. Voilà، c'est la fin تاع la vidéo تاعنا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد les informations اللي مديت لكم. في les vidéos الجايين ان شاء الله راح نمد لكم d'autres expériences، يعني رايي في منتجات واحد اخرين. ما تنساوش ت abonner و ma chaîne كامي لايف ستايل، j'aime. Merci pour votre attention، bye bye.